عسلامة، اليوم جبت لكم الوصفة متاع الفريكاسي، وصفة تونسية بنينة على الاخر، حاجة من وراء العقل، بنتها غير عادية، تصلح خاصة تو صيفي، عاد نحنا في الصيف البحورات والشتوت والعشويات، ماذا بينا حاجة خفيفة، ملاوي، فريكاسي، الحاجات هذوكم. donc هذه الوصفة متاع اليوم اللي هي الفريكاسي. ابان منه ما نصورش فما انا نموت عليه. هذوما الكعيبات نتاعنا نشوفوها كم قرمشين وحارين وما نحكي لكمش على البنه، هاكا التصويره تحكي وحدها. نشوفوا شنو المقادير وطريقه الاعداد. لهنا عندي خذيت شطر باكو نتاع خميره خبز، سامحوني، خميره جاتو، وباكو خميره خبز، ومغرفه سكر، ومغرفه صغيرة ملح، وهذوكم شطر كاس زيت، كعبتين عظم، وخذيت معاهم كيلو فارينة. انا عملت كيلو كامل، انتم كان باش تعملوا رطل donc رطل تعملوا عليها تقسموا المكونات هذوكم، وشوية ماء سخون. بالطبيعة لازم يكون ماء سخون باش خاطر لهنا باش نخلطوا فيه الخميره نتاع الخبز مش الخميره نتاع الجاتو. الخميره الجاتو راهو باش ما تشربناش الكعبه، ما تشربناش الزيت وما تجيناش مزيته، خاطر فريكاسي باش مقلي يجي مزيت normalement، لكن كي تحط له الخميره نتاع الخبز نتاع الجاتو يا ربي ما يجيش مزيت. donc حطيت لهنا الخميره وحطيت الماء ومعاهم الملح والسكر وخلطوهم شويه. فما شكون يخليها لين تتضاعف حجمها، انا مش نخلي برشا الحقيقه، direct باش نعجن. donc نخلط الخميره زيد نتاع الجاتو مع الفرينه، يتخلطوا وحدهم، خلطوها شوية كيكة بالمغرفه. توا نزيدو عليهم شطر كاس زيت. كان باش تعملوا رطل اعملوا فنجان زيت وعظمه ونقسموا الاخرين، وشطر باكو خميره خميره خبز، وحطيت الزيت وحطيت normal باش نحط العظم ونخلطوهم هكا شوية. تنجموا تعجنوهم زيادة بيدكم، انا خاطر معاملة على العجانه هذيك علاش. ومن بعد نحط عليهم الماء ونعجنوهم، يلزمها راهي تكون طرية العجينة، يلزمها تكون طرية، معناها دوك تشوفوها تعجن تجيكم جارية ما يصيرش مش مشكلة، خاطر يلزمها تكون طرية، ما تخافوش حتى كان جاتكم طرية، خليوها ترتاح. توا لهنا بعد ما خمرت لنا باش نعجنها شوية، نحي منها الهواء هذيك نتاع الخميره، نحيوها هكا، نعجنوها شوية ونقسموهم كعبرات كعبرات، ونحاولوا نعمل الطريقة هذيك باش تجيني الكعبات الكل مستويين، معناها نعملهم كالدوره ونقصهم، نحاول انه تجي الكعبات الكل قد قد هذيك الكعبة، ونحلوها على جنب شوية هكا، يتو كيفاش نحاولوا نستوي كعبتنا باش تجينا مزيانه، ونحطوها في الطبق نتاعنا ونكملوا نخدموا الكل. هذوك الكل بعد ما خدمتهم، خدمت كعبات صغار اللي يحب ياكل الصغير والكبار، ونخليهم في الطبق ريتو، نحطوهم على طبق مرشوش بالفارينه باش ما يسخناش، ونخليهم يزيدوا يرتاحوا. هي تخمر ça dépend، لا انتم والفارينه انتم والخميره، normalement بين ساعة وربع وساعة الخمران، ومن بعد توا نخليهم ربع ساعة مش اكثر. وتوا باش نبداو نقليو، نحلو الكعبة حتى بعد ما تخمر، معناها نزيدو نجبدوها شوية هكا ونقليوها. هي تبدا في حاجة غارقة، انا هنا استعملت كسرونه وزيت سخون. هذوك الكعبات نتاعنا قاعدين يتقليو، شفتك المنظر مزيان ومحلاه، راهم جاو مقرمشين وجاو هشوشين ما نحكي لكمش. لهنا الحشو شنو؟ عندي بطاطا، هذيك بطاطا مسموطه، الطن سقطته بالزيت نتاعو، زيتون والعظم المصموط وقصيته. انتم احرار في الحشو، تنجموا تزيدوا معدنوس كان تحبوا. تو باش نوريكم كيفاش نعملوا الهريسه، الهريسه اللي هي المكون الاساسي نتاع، خاطر يجي بنين كان بالهريسه الحقيقة. pourtant انا عملت كعبه بلاش هريسه للصغار. نحلوها في شوية ماء، يطلع القوام نتاعها كيفاش يبدا، مش مثلا تبدا جارية هكا مية. انا ما فما شكون يحط شوية زيت، انا ما نحطش، نحبها الحارة خاطر. نوريكم توا كيفاش نحلو الكعبة. نحل الكعبة نتاعنا كيكة بالسكينة على جنب. شفتوها الكعبة من داخل كيفاش؟ شفتوها وكلاهم معجن لحد شيء، طايبه في حقها ومريقله. نحطوا فيها شوية هريسه، استعملوا مغرفه كبيرة، انا مغرفه صغيرة ما هزتليش برشا. كما تحبوا الحرورية، تحبوا برشا تحطوا برشا، تحبوا شوية تحطوا نكتة، انتم احرار. Normalement راني ما نحلهاش الكل، دوبه ما تتحل، juste حبيت نوريكم الكعبة من داخل كيفاش، معناها راهي ماهيش معجنه، خاطر فما ساعات تجيك وصفه تجيك معجنه، donc لازمك تحل الكعبة وتوري معناها للامانة وكهو، ما لازمهاش تكون محلولة على الاخر هكاكا. راني حليتها على الاخر باش نوريكم من داخل شنو كيفاش. Donc من بعد الهريسه نحط البطاطا المصموطه، ومن بعد نحط العظم، ومن بعد لهنا في الاخر نحط الطن ونزين بالزيتون اللي يحب الزيتون، واللي يحب يزيد يعمل رشه هريسه من فوق هكا، واللي ما يحبش يخليها هكاكا، انتوما احرار. و ça y est كعيبتنا حضرت. باهي، تو باش نعاود لكم كعبه اخرى باش نوريكم كيفاش تتحل، باش ما تحلش برشا. ريتو juste à peine هكاك تقصوا شوية هكا هاو تحلوها، ريتو مش كيما المرة الاولى. المرة الاولى كيما قلت لكم انا جيت باش نوريكم كيفاش من داخل، à peine تحلوها هكا من فوق وتعبيوها كيما الاخرى بالضبط، شوية هريسه المرة الاولى، ومن بعد البطاطا، ومن بعد العظم المصموط، ومن بعد الطن، ومن بعد الزيتون. فما شكون البطاطا يعملها هكا des cubes صغار ويصمتها ويخليها هكيكا مش مرفوسه، فما زيد العظام يقصوهم اشطار ويخليهم هكاكا. احرار نجم تحطوا المفيد، هذوكم هما المكونات الاساسيين، وانتم تنجموا ال forme تشكلوا كيما تحبوا. فما شكون يزيد يعمل معدنوس زاده، تجيب بنينه بالمعدنوس حتى منظرها يجي ازين زاده نتصور. نحطوا كعبتين الزيتون نتاعنا في الاخر اللي يحب الزيتون وكهو. هذيك حضرت كعيبتنا. هذه الوصفة متاع اليوم. شوفوا الكعيبه، شفتوا محليها كلونك الذهبي، اكيد قرميشه اللي في الكعبة، ما نحكي لكمش بنين وبنين على الاخر. ان شاء الله عجبتكم الوصفة متاع اليوم، ونقول لكم اللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس. وبسلامه ونهاركم زين.